ديك المزاقله بنتهم. لا، هي اللي غتغسلنا عاوتاني، وشكون من غيرها؟ اصلا كيعطيوها الماعن غير عقوبه وكتبرد فينا حنا الغدايد. طيحات خونا داك العام عدمات، الله يرحمه، الله ياخذ فيها الحق. الدراري، ما تقولوش ليا بصح داكشي اللي سمعت؟ وياه، الله يا امي الله، وهاد الزمر كيشربوا اتاي بزاف وما شفتيهمش شنو كيديروا للحريره، كيردوني بحال شي قنبوله، الداخل ديالي كتولي حريرتو حريره. oh guys، كالماو شويه، راه رمضان هذا شهر مبارك، بلاصة ما تفرحوا كتباكاو. اسكت اسكت، هذاك الكيليميني من نهار شراو كنت غير بارك هنايا حتى كيجيو الضياف عاد كتبدا تبندر علينا. دريك باك صاحبي بقات في الدجاج محمر واللحم بالبرقوق، وكنتي راجل ولد الشعب طاح معانا اللوبيا ولا عدس. نتوما برمضان ولا بلا رمضان كتبقاو صالحين لحاجة وحده، انا في رمضان كنولي ندخل للطواليت في بلاصة الجنون. كلهم في رمضان كيوليو يتوضاو، خوهم الكبير داك الشمكار كيعرف في الوضوء غير الاستنجاء وغسل الرجلين الى الكعبين. بالهنديه ايه، عقلتي يا عمي مقراج داك العام تعصم ليهم، ما نعرف شكون فكو. سكتي هذيك البرهوشه، ما تفكرينيش، راه باقي لدابا المذاق مصارنو في قرجوطتي. عليها ملي كيخويو فيا الماء منك كنشم شي ريحه ماشي هي هذيك. البوطه اللي ساكته مهنية مع راسها، غتسكتي ولا نجي نتفرقع على امكم كاملين؟ اللي فيا يكفيني. انا بعدا غير يفوتوني عليهم رمضان كامل، يقرب مني شي حد نحيد ليه الجلدة صبعو، راني مقطوعه. واتي هادشي كتقوليه كل عام، كتحرشي غير علينا حنايا وكترطابي ليهم هما بين يديهم. انا اللي كيتمارس عليا العذاب، يحطوني على البوطه على نار مهيله، الموت البطيء. ما فيهمش ريحه الرحمه، زعما حتى البشر من الطين وخصهم يحسوا بينا حنايا الطواجن. واش عباد الله، المغرب حتى ل7 وهما حاطيني من 3. او البشر ما كيحسش بخوه اللي من طينته. اودي الله ياخذ فيهم الحق وخلاص.